حسبنا بالله ونعم الوكيل فيك يا زلمة. يا اخي اسمع هقول لك، اسمعني هقول لك، صدق وامن بالله، صدق وامن بالله ما بتتحللهم يا زلمة. لانك كثير حكي بركة وحسبنا بالله. كترش حكي، كترش حكي، كتر حكي. انتم بتقدروش معنى العمل ولا اقول لك حرام تعيشوا بهالدنيا. هي روح روح دربي ودي ما يجيب، روح روح. ان شاء الله على الدكاترة بحطهم، ان شاء الله على الدكاترة بحطهم زي ما اكل حقنا. الله لا تروح له بركة لا بماله ولا بعياله. حسبنا بالله ونعم الوكيل فيه. مركن اليوم ادفع قسط ايجار الدار، الزلمة بيستنى فيه. حسبنا بالله ونعم الوكيل فيك، بس الله لا يطرح لك بركة لا بمالك ولا بعيالك. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.